كمي توعلو تخاتتلتي مدبات مقالح سبورت نولو مسولس تشعات سنة زدالنا يو حفشاو تحست علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبروت عدم أبوان جعلم كلتا شحن عسران شدشتن كدانيو كابستو مرصو 52 ديانو فيفا حاد زخون السومالاو دانيا عمر آرتان ناب أمريكا كياتو كمستأقده بوقعي تفليتو دانيا عمر آرتان ناب ميامي دو فلوريدا اتيو كوان تنبره كفلي ميغريشن هاجر أمريكا جن الجزيرة أبزل أخو إيميل بسطاو مخنيات تقبلنت كم زيبلون توسانة كمستقبلن ندحريت كملس كمستقبرن الرقاقيتو زوسانة أمريكا مسوان جعلم بستأساسر إقاداتات مغشان بوليسيتات فيزان سفيح نغفيتان سكفتاتات يسعبلا مهلاو ينقار دانيا عمر آرتان نفلما اوان قد اوان جعلم زداني سومالاو دانيا بمخان تاريخ كسرح تقاريبو كان تنبرم بسنكيتي نسومال زد تقالل من محدار بريزيدنت دونالد ترامب زاقودو نمغش اقداقن تخلكيلوم ازمال الدما ولا قاب تركيا هالو ابتو ددر نممرح عدو دارقات عاطيو كمزلو يزنقار امريكا بلعلي اهقر افريكا توريو زلان عقتن دفرتن قصالي كمزلون ابلعلي هاغرايت كانتا سينيغال زغبرتون يفتشا غدايون حدا ابنت نايز بمخان مزاربي ارست كوينلوم اسبانياويت كلب ريال مدريد ابلعلي اكافافالي انجليزاويت كلب مانشستر سيتي رودريز نبرا تقداسنت بوقعي بمقناسو ناب سانتياغو برنابو ناي مسغار عدلو بعبيو كمز غودله يغلصالو بمسرت صبصاب غازيطኛ ጊልሞር ራይ አብ ጋዜጣ ዛ አትሌቲክ ለዓለወት ሓለፍቲ ታ ክለብ ቀዳምነቶም ናብ ካለ አካፋፋሊ አዚሮም አለው ይብል እታ ስፓኛዊት ክለብ ምስት ማንቸስተር ሲቲ ተኸተሎ ዘላ ናይ ምስጋር ዋጋን ምስቲ ካፕቲ ተጻዋታይ ዝሕተት ውዕልን ዝማጣጠን ፋይናንሳዊ ተዓጻጻፍነት ከም ዘይብላያ ተኣምን ወዲ 29 ዓመት ኮይኑ ዘሎ ሮድሪ ካብ ከቢድ ማህረምቲ ብርኪ ናብ ሜዳ ምምላሱ ኣብ ግምት ኣትያውን ማድሪድ ልዑል ዋጋ ዝሓትት ቁማር ከይትጻወት ድሕሪ የብላ ምህላው ይንጋር ቦርድ ሪያል ማድሪድ ና ቀማምጣ ምክልኻል ማእከል ሜዳ ብኸም በዓል ኤድዋርዶ ካማቪንጋን አውርልን ቹዋመኒ ዝኣመሰሉ ህልዋት ተጻወቲ كمز شفن جيريوز ريوم زي كمزيل النهالو غازتኛ ማቶ መሪቶ ከምዝ ገለጾ ክለብ ምስ ክለብ ኣብዝ ግበር ርክብ ቀጣው ከምዝ ተኻይደ ብምርግጋጽ ፕሬዝዳንት ታ ክለብ ፍሎረንቲኖ ፕሬዝ ጨረታ ቅርብ ሓሳብ ከምዝ ይብሉ ለማንቸስተር ሲቲ ብግልጽ ሓቢርዋ ይብል እዚ ድማ ዝኾነ ይኹን ኣብ ዕዳጋ ምስ ጋር ዝነበረ ወረታት ከምዝ ዓጾ ይግለጽ እዚ ምዕባለ ለማንቸስተር ሲቲ ምስተዕውት ባሎን ዲዮር 2024 ዝኾነ ተጻዋታይ ንነዊሕ እዋን ጸንሕ ምሕዳስ ውዕል ንምግባር ኣዚ ረብሓ ዘለዎ ኩነታት ምዃኑ ኣይሰሓትን نبكال زيناب سنسجر حدا كفلوتات كازتنياتات سبورت عالم زخنة ديفيد أورنوستاين أبزنا إكرامات موسكو تمسجار كلب أرسنال زيادة عين زمرخ نقدر كتكبر كم تخل جليسهم أندرا بيرتا مالك دايركتور سبورت كلب أرسنال أبزي إكرامات أب أرسنال نتناي مسجار موسكو بمبرح أب ستاديوم إمبريتس زور كتصوتي خليهم أبزي إكرامات أنتي كلب يا زيادة تحستي كتكون تخل مستحات ديفيد أورنوستاين نزع أتلتيك برودكاست أبزها بحبريتا زي استفليو أب حاد كوف إلكاسل تاو ملسم هاب صبو سلازيكون يغريتا مخنياتو كلن استفالالي طلبات اللون يلوم بزيك كازي نا أرسنال أيناي تصاوتاي مورغان روجرز دو ويس مورغان جيبس وايت حيشال كاتقمت سلمنتاي زبل حوتو مسقربو لدمام أنا دقا في كلتيم تصاوتي انتخونا جن جيبس وايت نا أرسنال قرب زحاش يزسا معكوني مسلني روجرز من البات قرب زغدلو نقر اللو إلي حسب لهم سلازي أرسنال قلعين زمارخ نقدر تقبري عزبل قمتالن نكبل وسيخم زترات رايكونن چامپيون بريمير ليغا نفصامه چامپيونز ليغ اوروبا زبصحت كانتيا نتي درو حنيصاتو زلا دلدل طرحكتو سخلو علوا كبل دما انصيروم وناني كلب ارسنال جوس كرونكه ابسل هارت بارك وانچا مسل عالو ندغفتي تحغوسو كقصلي كبل غليصو نيروم اورنستاين دما نزم بصعن مفصام نتمسغار زلعله كخون يبل ارسنال ناي صغامي شنخ متقعتن محيال ابصعرو زلاوان مورغان روجرز حدا كابتن لعلوت شوتات ارسناليوم اما كل ميدا ارسنال نساندرو توناليك تساغرو صاوعي تقريبا الله
ናብቲ ኣብ ወርሒ ጥሪ ክተሳግሮ ዝሓሰበት ኢጣልያዊ ኣህግራዊ ተጻዋታይ ክትምለስ ከም ትኽእል ድማ ጸብጸባት ብብዝሒ ይገልጹለዉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ንቤን ዋይት መተካታ ዝኾን ምፍራሙን ወሳኒ ክኸውን እዮም ምክንያቱ ጁሪየን ቲምበር ሽፋን ዘይምርካቡ ኩሉ ዓይነት ናይ መስበርቲ ጉዳያት ኣስዒቡሉ እዮም حلفتي مانشستر يونايتد نموادرتهم مانشستر سيتي رتيعهم نا كافافال كلب نوتنغهام فورست إليوت أندرسون كفرمو تسفا كم زلوهم تقليصهم زي ود 23 عامت أبال هاجراوت كانت إنجليز أب سيتي جراوند دحرز حلفو فولي عامت سبورت مع كل السحبتن أرستنا كرامات موسكوت مسجارن كوين اللهم مجمر يا زنبرة جمتات مانشستر سيتي كتساجرو يا زبل زنبرة خون كله بونا نبركي يونايتد سر جمراك تلفز دقف بورد مانشستر يونايتد جن تي تساعتاي ناب أولترا فورد كساغرو امنوتو مخانو زغارديان حبيروم وناني انجليزاويت كلب نوتنغهام فورست ايفانجلوس ماريناكس كاب 100 مليون كساب 105 مليون باوند زبصح كفليتي حتتالوم እዚ ድማ ኖቲንጋም ፍሮስት ነቲ ፉሊ ዝኾነ ምስጋር እንግሊዛዊ ኣካፋፋሊ ዴክላን ራይስ ናብ ክለብ ኣርሰናል ከም መበገሲ ዝርርብ ትጥቀመሉ ከም ዘላ ይግለጽ ማንቸስተር ሲቲ መጀመርያ 80 ሚሊዮን ፓውንድ ጨረታ በመክያድ ተገዳስነታ ብወቅዒ ጌራቶ ኳንት ነበረት እዚ ግን ብቁልጡፍ ኖቲንጋም ፍሮስት ተነጺግዩ ማንቸስተር ሲቲ ሕጅውን ኣብ ቅድሚ ተሰሪዓ ዝሓሸ ካልኣይ ዕድል ክተቅርብ ትዳለው ከም ዘላ ጸብጸባት ይገልጹ እዚ ከም ዝለናሃሎ ዋላኳ ዩናይትድ ጽኑዕ ስጉምቲ ወሲዳ ሙግዳል ወጻይታትን ተገበረት ሰር ጅምራክ ትሊፍ ግን ንመደባት ማንቸስተር ሲቲ ንምጭዋይ ነቲ ኣንደርሰን ትጽቢት ዝገብረሉ ደሞዝ ኣብ ሰሙን ናባስታት 150,000 ፓውንድ ክዕብዮ ከም ዝደሊ ይንገር ምርጫ ኣንደርሰን ኣብ ዝሕጅዋን ናብ ስታዲየም ኢታድ ብምኻድ ኣብ ትሕቲ ኤንዞ ማሬስካ ክጻወት ከም ዝድግፍ ኳ ጸብጸባትን ተሓበሮም እንተኾነ ግን ናብ ዩናይትድ ምስጋርውን ሙሉ ብሙሉ ነቲ ማዕጾ ከም ዝዓጾ ይግለጽ ود 35 عامتنا يمان تخلخلاي كيران تريبير دحر مس نيوكاسل يونايتد زنبرو علم فصامو كساب كرامات 2028 اب ميرا مولونيكس مس وولفز زصنحون 2 عامت وعل غيرو بوغ عزازيموم ابتتا سلطاني روب ادواردس نزكايد مسرح داغم هنصت وولفز ناب چامبيونشيب دحر مورادام نا بريمير ليج بولتف نمملاس كتقالس اب سرحل زل اوانيو از مدب زفصم زلوم تريبير نتي اب سيمينا موراق 4 عامت فرغان صنح عوت عامتات موداتا زبصح قوينم بلك عميتن سوسان صوتات بمكياد اب كل ودرات 4 شوطات امزغيب نيروم اب ورحي طري 2022 كاب اسبانياويت كلب اتلتيكو مدريد استساغر تريبير اب حدث زمن وانتتا كلبنا مجمريا فرامي بمنبارو زير الساعه سم غديفيو تفانيوم نيوكاسل كاب زوبا مراد ناي بريمير ليج ساب اب چامبيونز ليج اوروبا كتصاوت حجيز وايوم ام مغابيت 2025 وانچا كربا كاب نملعال حلقه غانتان ملحق تصاوتاي نايتا غانتا بمخان نتن 7 عامات زصن حدر وانچا نيوكاسل فتح وايوم مودات ابزغصل عامت سبورت بريمير ليج عد انجليز حدش حقታት ዲያኑ ክትግበር ምዃኑ ተገሊጹም እቲ ኣብዚ ቀረባ ዋን ዝቀርብ ሓድሽ ሕጊ ግዜ ንምቁጣብ ዝዓለመ ምዃኑ ድማ ይንገር ካብቲ ዝትግበር 4 ሕግታት ተቀዳማይ ጋንታታት ካብ ልዳት ኩዕሶን ምጅማር እንተዳዶንገን ማለት እንተዳ ግዜ ጥፍየን ናንጻር ጋንታ ናይ ማዘንቅላዕ ክወሃባዩ እቲ ካልኣይ በተማሳሳሊ ኣብ ናይ ኢድ ውርወራ እንተዳዶንገም እታ ትድርበ ኩዕሶ ብቐጥታ ናብ 50 ሰዓት ጻወት ዘላ ጋንታ ክትቀየርያ እቲ ሳልሳይ ድማ ሓደ ተቀይሩ ዝወጽእ ተጻዋታይ ኣብ ውሽጢ 10 ካሊት ካብ ሜዳ ክወጽእ እንተዘይክኢሉ እቲ ተቀይሩ ናብ ሜዳ ካኣቱ ዝተሓስበ ወዲ ጋንታ ተጻዋታይ ንሓደ ደቂቃ ክጸንሕ ይግደድም እዚ ማለት ከም ውጽኢቱ እታ ጋንታ ብ10 ተጻዋቲ ንሓደ ደቂቃ ክትጻወት ክትግደድያ እዚ ሕጂ ክትግበር ዝተገደደ ሕጊ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ብዙሕ ግዜ ከም ዝባኸነ ካብ ስታቲክስ ድሕሪ ዝተረኽበ ዳታን ካብ ዝተፈላለዩ ኣሰልጠንትን ድሕሪ ዝመጸ ክስታት እዩ ኣብ ፕሪምየር ሊግ ዝለዓለ ግዜ ዘጥፋ ሳንደርላንድ ብሬንትፎርድ ተንዝልዓለ ግዜ ዘባኸና ክለባት ኮናን ኩሎም በርሊ አርሰናል ድማ ድሕሪየን ይስርዓ በአንጻሩ ሊቨርፑል ምስ ማንቸስተር ሲቲ ተንዝገልተፋ ክለባት ክትብል ኦፍታ ኣብ መዝገባ ኣስፊራላ ይኹን እምበር ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ብሓፈሻ ኣብ ሊግ ዝለዓለ ዝጠፍአ ግዜ ኮይኑ ብምምዝጋብ ነቲ ጾታት ኣሰልቻዊ ጌርዎ ነይሩ እዩ ሰላም ክትታልኩም ነመስግን ሕጂ ዝበልና መደባት ስፖርት ነዞም ክንከታተሉ ምጸንሕና ይመስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል መደብ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ እንኹልና